الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد، فأوصيكم ونفسي بتقوى الله، فهي سبب لدخول الجنان ومحبة الرحمن. بلى من أوفى بعهده واتقى فإن الله يحب المتقين. عباد الله، من علامات الإيمان ودلائل البر والإحسان الحفاظ على البيئة والبلاد من الأذى والفساد. قال تعالى: ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها. يقول صلى الله عليه وسلم: الإيمان 70 أو 60 شعبة، فأفضلها قول لا إله إلا الله، وأدناها إماطة الأذى عن الطريق. وجاء النهي الأكيد والوعيد الشديد عن إفساد البيئة وتلويثها. قال سبحانه: ولا تعثوا في الأرض مفسدين. وفي الحديث: اتقوا الملاعن 3: البراز في الموارد، وقارعة الطريق والظل. قال القاري رحمه الله: أي احترزوا مجالب اللعن، لأن أصحابها يلعنهم المار لفعلهم القبيح، أو لأنهم أفسدوا على الناس منفعتهم، فكان ظلما، وكل ظالم ملعون. والملاعن 3 هي التغوط والبول في الأمكنة التي يأتيها الناس، وهي الماء والطريق والظل. ومن مظاهر إفساد البيئة الصيد والاحتطاب الجائر. قال صلى الله عليه وسلم: ما من إنسان يقتل عصفورا فما فوقها بغير حقها إلا سأله الله عز وجل عنها يوم القيامة. ويقول صلى الله عليه وسلم: من قطع سترة صوب الله رأسه إلى النار. قال العلماء: أي من قطع شجرة يستظل بها المسافر والبهائم عبثا وظلما بغير حق، نكسه الله وألقاه على رأسه في نار جهنم. وزراعة البيئة أمر دعت إليه الشريعة وجعلت فيه الأجور العظيمة. قال صلى الله عليه وسلم: لا يغرس المسلم غرسا فيأكل منه إنسان ولا دابة ولا طير إلا كان له صدقة إلى يوم القيامة. قال أهل العلم في هذه الأحاديث فضيلة الغرس والزرع، وأن أجر ذلك مستمر ما دام الزرع إلى يوم القيامة، ولو مات زارعه ولو انتقل ملكه إلى غيره. وفيه الحظ على عمارة الأرض لتعيش نفسه أو من يأتي بعده. ومن المنكرات القبيحة الإضرار بالبيئة النظيفة والأماكن الجميلة بإلقاء النفايات والفضلات وتشويه الحدائق والمنتزهات وإتلاف الأراضي والنباتات. قال صلى الله عليه وسلم: اتقوا اللعانين. قالوا: ومن لعانان يا رسول الله؟ قال: الذي يتخلى في طريق الناس أو في ظلهم. قال الخطابي رحمه الله: اتقوا اللعانين، أي اتقوا الأمرين الجانبين للعن، وذلك أن من فعلهما شتم ولعن. وقد يكون التقدير: اتقوا الأمرين الملعون فاعلهما، وهو الذي يتغوط في موضع يمر به الناس أو ظلهم الذي ينزلونه لما فيه من إيذاء المسلمين بتنجيس من يمر به واستقذاره. وكل من أضر بالبيئة بأي نوع من أنواع الضرر أو آذى المسلمين في أماكنهم أو شق عليهم في مصالحهم فإن الله يجازيه على فعله بمثله، والجزاء من جنس
جنس العمل. قال صلى الله عليه وسلم: من ضار ضار الله به، ومن شاق شق الله عليه. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا صلى الله عليه وسلم. أما بعد، فإن إزالة الأذى عن البيئة من أسباب الغفران ودخول الجنان. قال صلى الله عليه وسلم: بينما رجل يمشي بطريق وجد غصن شوك على الطريق فأخره فشكر الله له فغفر له. وقال صلى الله عليه وسلم: لقد رأيت رجلا يتقلب في الجنة في شجرة قطعها من ظهر الطريق كانت تؤذي الناس. ومر رجل بغصن شجرة على ظهر طريق فقال: والله لأنحين هذا عن المسلمين لا يؤذيهم فأدخل الجنة. ومن فوائد هذه الأحاديث الأجر العظيم لكل من حافظ على بيئة المسلمين ولو بفعل يسير، مع أن هذا الغصن إذا آذى المسلمين فإنما يؤذيهم في أبدانهم، ومع ذلك غفر الله لهذا الرجل. فكيف بمن أزال ما يؤذي المسلمين من أديانهم وأخلاقهم وعقيدتهم؟ يقول الشيخ ابن عثيمين رحمه الله: هذا الحديث دليل على أن من أزال عن المسلمين الأذى في أمر حسي فله هذا الثواب العظيم، فكيف بالأمر المعنوي؟ وذلك أن بعض الناس أهل شر وبلاء وأفكار خبيثة وأخلاق سيئة يصدون الناس عن دين الله، فإزالة أذى هؤلاء عن طريق المسلمين بالرد عليهم وإبطال أفكارهم أفضل بكثير، فإن إزالة الأذى عن طريق القلوب أعظم أجرا عند الله من إزالة الأذى عن طريق الأقدام. والعمل على إزالة الأذى عن هذا كله مما يقرب إلى الله. واعلموا أن الله أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه فقال: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم ارض عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن الصحابة والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا. اللهم وفق ولي أمرنا وولي عهده لما تحب وترضى. خذ بناصيتهما للبر والتقوى ومن العمل ما ترضى. اللهم أنت الله لا إله إلا أنت الغني ونحن الفقراء. أنزل علينا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم اغثنا اللهم اغثنا. اللهم أنزل علينا غيثا هنيئا مريئا نافعا غير ضار. اللهم اغث به العباد والبلاد واجعله بلاغا للحاضر والباد. اللهم اغفر لنا ولوالدينا والمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. لا إله إلا الله العظيم الحليم. لا إله إلا الله رب العرش العظيم. لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض رب العرش الكريم. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم فرج همومنا ونفس كروبنا واقض عنا ديوننا واشف مرضانا وعاف مبتلانا. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها